وجدتني واحد الخبار البارح بالله تالمصحف. شوف شتي ناري من عهد قريش لهنا ما عمرها دارت. الجزائر شرعت في توزيع مصحف البراي. رئيس الجمهورية بهذا الخصوص أمر أن يسمى هذا المصحف مصحف الجزائر للبراي، وأن يكون عليه علم الجزائر ويوزع مجانا في كل أنحاء العالم. أنك تد مصحف طبع عليه علم الجزائر وتسميه كما بغيتي سميتو. دار واحد القرآن من هذوك، هي بادرة حسنة أنك دير باش يقراو هذوك مكفوفين، ولكن باش تجي تطبع عليه العالم الجزائر والتافين، هادشي راه ما دارت ولا سعودية لا إمارات لا مغرب لا حاجة، ما كاينش في العالم هادشي باش تطبع سميتو أو تدين في كذا تدين. وهاد الشيء راه داروه زعما هذاك عبد المجيد كتبون راه ديروا لي شي حاجة تنافس الموقع ديال الحديث الشريف ديال محمد الملك محمد السادس نصر الله، زعما ينافي هذاك الموقع، هو هذا الموقع ديال الحديث كذا باش تصيب احاديث صحيحه. وحنا غادي نديروا قران ونطبعوا عليه الجزائر يتفرق في العالم كله. والله شوف والله واخا تجيب جبهتك وتطبع فيها طامبو ديال الجزائر يفرقوها في العالم فابور، ما غادي تنفع والو. راه كلشي عارف، كلشي عارفكم واش تسواو واش المكانة ديالكم والحقد ديالكم. ودخلنا على شوف ها البارح تنهضروا على مساعدات ديال تركيا، وكيفاش بغي المغرب بغى يصيفط مساعدات سميتو، خاصو واحد الساعة ولا ساعتين باش يدور اوروبا ويطلع ويمشي. وكون في بوكم كاع الرأفة والرحمة وتتراعيو تركيا ضحايا تركيا وسوريا، يقولوا راه نفتحوا المجال للطيارات ديال المغرب مساعدات يمشيو بلا ما يضيعوا هذيك الساعتين، راه كل ثانية تيموت فيها واحد تماك راه كذا، وغادي العالم يصفق لكم وحنا نصفقوا لكم ونقولوا الناس ناضيين كذا. والحقد والو. والله واخا تكون موتة تموت تماك، والله لا تزتي من فوقي، والله لا تزتي من فوقي. ماشي هاد الحقد، اش هاد الروينه كذا. تواضعوا. واش عارفين المغرب سيادكم في الاقتصاد، في السياسة، الدبلوماسية، في العسكر، في كل شيء، وطحنكم في حروب لا حصر لها. فتواضعوا وقولوا حنا نوليو جيران كذا، المهم سمحوا لنا كذا وهانيه وبخير، وندوزو سمينا مع عسيله ونوليو بخير، دخل كذا سميتو. لا اله الا الله سميتو. عاد الناس ما غاديش تعرف ليهم. زيد على هذاك الطعارجيه، قلتي اول طائره تصل بقوات كذا الانقاذ والتخربيق والمعونة. راه البارح خالي نصر الله وزير الخارجية ديال تركيا وقال لك ما وصلنا حتى حاجة، اول طيارة جات هي ديال العراق. فين هي هادشي ديالك؟ فين هما هاد بلا بلا ديالك والكذوب اللي طالقها على عباد الله؟ فين؟ ما كاين والو. تيهضر ما كاينش. قال لك راه فعلا غادي تجي شي مساعدات كذا، ولكن راه اول طائره جات هي ديال العراق. عاود ضرب لك شي فشوش وسير تتاكد عاد هضر، شي تتاكد عاد هضر، ماشي تبقى بلا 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 بلا. والمهم راه الكان ديال 2025 غادي يكون ديالنا، وما تحلموش به بتاتا. يا ربي يا ربي امتى يقولوا خلاص. انا بغيت نشوف هذيك reaction، ديك ردة الفعل ديالهم منين يقول سميتو بلا 2025 كان ديال المغرب. ديك الساعة صافي اللي عنده شي نسيبتو يقجها يمشي عليها الحبس. يلاه المهم كنتو مع هاد الاخبار لان ما بغاش يسكتونا. كمل الشان كمل كدا. ما فهمتش انا هاد الشان واش ما بغيتيش تفوتوه صافي راه كمل. واش ما في راسكمش راه ساهله قاده. وباقي شادين نحن افضل منظمين، نحن كذا سميتو، نحن ما عندنا كذا، عندنا سميتو، زيدوا زيدوا زيد. انا غادي نوريكم اش عندكم تتجبدونا. انا غادي نوريكم وفراسكم بلا تتسناكم عقوبات من الكاف والفيفا على ديك الشوهه اللي درتو في هذاك الشان. انت تقولوا سميتو منظمين كذا، انا غادي نوريكم الشوهه كي دايرة. ها الاولى شدوا عليكم هذوك الهضرة ديال عنصريين، جمهور اللي عنصري اللي تيسب المغرب وكذا ودخلات. ثانيا خلطتوا السياسة مع الرياضه، منين عيطوا هذاك حفيظ مانديلا وعطيتو الفلوس وبديتي يجبد هذوك الهضرة وكذا سميتو. ثالثا فين هي ثالثا؟ ثالثا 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 ثالثا، ما كاينش ثالثا، كاين ثالثا، كاين رابعا. وواحد الشوهه وقعت في، واش نقول لكم، واحد الشوهه وقعت في سميتو، ثالثا تفكرتها، هي ما خليتوش المغرب يشارك، فهمتوا؟ ما خليتوش المغرب يشارك، ماشي انسحب، ما خليتوش يشارك وسطروا عليها. ما علينا. الرابع هو ديك الشوهه اللي وقع في ال finale، راه الكاف بحتات والفيفا بحتات وانا بحثت وكلشي بحث، وانا نجبدو لكم واحد الفضيحة، واحد الفضيحة داروها عيب وعار، تبقى تقولوا نظموا شي حاجة. السيتاد كاس افريقيا ديال الشباب راه ما تحلموش بيه تا هو، راه بغا يديو لمصر، غادي تقام في الجزائر، ولاني باين غادي تنوض هذيك الروينه كدا، راه بغا يصدروه لمصر ويتهناو من هذوك الباق ديال كابرانات. ما علينا. الفضيحة اللي وقعت ان منين انهزم الفريق ديالهم وفاز السنغال، اش داروا العسكر ديالهم والبوليس ديالهم وكذا، وبدا يخرج بالعصا الجمهور، خرج كلشي، ما خلى حتى واحد. اش من كلشي، راه كاين الجمهور ديالهم، ما كاين حتى جمهور براني كاع، وجراو على كلشي. حتى السنغاليين محلوش كاينين، ما خواو التيره. علاش؟ باش ينقصوا من الفرحة ديال السنغاليين بالتتويج، باش ما يهزوش، منين يهزوا الكاس يصيبوا مدرجات خاوية. واش هاد الحقد، اش هاد السم اللي فيكم، اش من والله الا خرج العصا. هو هادشي راه ماشي ديالي، ديال الفيفا وديال الكاف، تحقيقات سميتو بلا الناس وكلا العصا وكلا الدقنيت باش تخرج، ما كاينها، ما كاينها خرج. والله لا شتي الكاس تيترفع. واش هاد الحالة، اش هاد الشوهه، اش هاد سميتو، تتقولوا غادي ننظموا سميتو كاس افريقيا في 2025 وحنا عندنا احسن من المغرب وحنا كدا. او بنادم واد حلوف، وانتم من عندكم راه من عند، راه سوء التنظيم وعقده عندكم هي المغرب، ومستعدين تجيبوا اي واحد يسبهم وتتخلطوا السياسة بالاقتصاد بالدين بكل شيء بالرياضة، كل شيء عندكم سميتو. ولكن راه تينفخو كدا. فانا جبنا معطيات من عند الكاف، من عند الفيفا، وتسناو العقوبات، تسناو العصا العصا العصا. يلا معاكم.